المرافق. حلو. من اروح اصفن بهالمرافق تجيني فكرة بيولوجية وتكنولوجيا. ولا هاي الفارة شكو الات لاستيك جبتها خليتها يمي وشن عليها حرب. هاي التلاليج مو مثل هاي بيها فتحه من جوا، بيها مثل الرجلين كبيرة. نوب تزرق جوا البوفيه، نوب جوا الثلاجة، واني قاعد اميط. باوع عليها. يا باوع عليها. يعني اقول لك يعني فتحت عليها كافة انواع الشحاطات. اخر شيء كافة انواع الشحاطات. ايه ما افعل جوسه، اخر شيء سكرت، كنت اشيل الشحاطه تطلقها عليها ترجع ورا الشحاطه. هي تحوم اكل شيبس اليم يم شيبس. تحوم علي. شيبس في جبن، شيبس. ايه ذابت روحها. في طعم جبن مو شيبس. رحت المرافق قلت اميط لي زبوق من يبور بوقتها. خوش. صارت عندي فكرة اسكرها اليوم. واطلع واطب للمطبخ صحن فرفوري مال شاي صغير. واحط بيه شيبيس وادير فوقه ويسكي واسقله جوا الثلاجة. اسمع اسمع. ورا شوية يعني 5 دقائق هيك تجي لك الفارة تمشى علي. تتمشى؟ تمشي علي، اشيل النعارة اضربها تكرمون، اريد لا تصد ولا تروح ولا تجي. جت هنا من التشيس مال الشيبس. قلت هاي سكرة واني قاعد وحد يخلني ادير لها النوم، رحت جبت الماعون لقيتها قارطة شيبسات وهذا بي ويسكي وفولت وحط لها النوم. وتشرب. اي شيبس وويسكي وهاي ترم. ترم شيبس. اي رميت لك الماعون بي 3 شيبسات لو 4. شو قامت تكبر تكبر وتذرق تذرق كل امسح بعيوني ولا يعني الصدق سكرت وهاي الفارة شو صارت كبيرة، مو نفخ الويسكي. عاداني فطست المخدة وهي ظلت انا فطست، قعدت الصبح لقيتها فاطسة. ماتت؟ راحت الخمسة. ماتت لو؟ ماتت لا. قطع مصاري. لا انت داير لها ربع. فارة مسكرة ربع. عبي اي شيء نوبة سكرنا كلب بهيكل، طب بهيكل وسدينا الباب عليه. الدنيا صيف ظل 4 ايام مدري 5 بالهيكل بصيف. حطينا له بطاسة بطل عرق عصرية ولاطة. ورا شوية فتحنا له الباب طالع بالفروع يدعم بالحياطين، يروح هيك يرد النوب علينا، النوب يطلع هيك ما عاد يندل دربه منين. انت وين رحتي بالحفاضة؟ شو ما نزلت الحفاضة؟ لا هذا المريض. مو جبت مخلف منها؟ لا جابها الحفاضات جابهن بناته. مو متزوج عنده بنات حاضر. يا عمي هاي حفاضات الدايحة كره. هاي جهيل هالوقت ما تلحق تلبسه حفاضة ويزرع. شو تعطيني قبل ما تزرع؟ لا عادي مش نروح. والله انا اروح نشوف امورنا نشوف. عندك شركة؟ والله هو شغل ماكو.